ما نقول لك انت لازم تقرا 20 ساعة وتنام 4 ساعات، يعني عقلا مرفوضة. بس احنا نقول انه انت اقرا وسوي اللي عليك وانطي القراية حقها من عدد ساعات اليوم، وقلل، ما اقول لك انعدام، لا، قلل قعدتك على الانترنت ونظم النومة مالتك، الامور تنحل. لكن اتحجج بحجج وانت تدري بداخلك او تدرين بداخلك وين دا يضيع الوقت، فهاي بعد ما لها علاج، ما لها علاج. هذا كل الكلام اللي عندي، تنبيه وتحذير انه الوقت ازف، ماشي، ولا تحين مندم. فدر بالك ودير بالك، والوقت يمشي وما ينتظر احد، وسووا اللي عليكم حتى بعدين لا تتندمون وتحجون باللو. وان شاء الله يا ربي يوفقكم يحفظكم. احتمال كلامي بيه حده وطريقة مختلفة للكلام، لكن يعني ما لقيت، هو مو ما لقيت، وانما اللي بداخلي اريد اعبر عنه بهاي الطريقة.